السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. حبوباتي، اكيد غتكونوا عارفين انا اش من طريق شاده، هاد الطريق الغزالة اللي ولفاتني وولفتها. هاد الطريق كتكونوا خارجين، لو ولفتوا شي بليصه وكترتاحوا في شي بلاصه، كتكونوا دايرين programme غادي للقنت، كتصدقوا في قنت. ايوا الحمد لله، كل واحد يمشي للبلاصه اللي كيرتاح ليها. دابا انا غادا البنات، ما غاديش نبقى تنسالي، غادي نقول لكم فين غادا. انا غادا الجديدة شحفته شوية الشحفه اليوم. غادا نفطر انا وياقوت تماك، لحقاش بغينا نبدلو الجو شوية. كتعرفوا اللي ما عندهاش مع من تفطر، لا ام لا عدوزه لا حتى شي واحد، عندنا ربي سبحانه وتعالى. وليداتي، مرة مرة كنبغي نبدل الجو شوية. انا من داك النوع اللي داغي تنقنط، داغي تنبغي نبدل تنقنط. ايوا قلت اش غندير؟ نشد الطريق نمشي انا ويا قوتا نفطروا تماك. الطريق زوينة بصراحه، خاويه. عرفت سيدي رحال، بالحق دخلت من واحد الطريق ديال ازمور هي عامره. المهم حنا وصلنا، ها هي الدويره ديالي، الحمد لله وصلنا. بدينا دابا كنوجدو داكشي اللي جبت معايا. اغلبية جبت معايا شي حاجة من الدار، مديوش على الروينه. هذا راه هذه راه دار المخيم، جايبه معايا كلشي من الدار، لحقاش انا كنت خليت هنا غير الخضرة وخليت شي حاجة قليله في الثلاجة. على الخضرة ما لقيت، كلشي خسر، قليل الخضرة اللي لقيتها ما خسراتش. oui جبت معايا داكشي اللي غادي نحتاجو في هاد اليومين. داكشي حاجة جمعتها انا، شي حاجة جمعتها لي ايه. المهم كاين هنايا البيض مسلوق، جبت بيتزا، جبت البطبوط معمر. حطينا فطورنا حنا سربيت تلميذه. كاين لا حريره لا والو. انا هاد العام ماشي من دوك المدمنين بالحريره، بناقص منها. شباكيه راه لاول مرة شريتها غير من الطريق. حطيت شوية ال dessert، كيويه هادي عواله انا ناكل عا كيويه. انا عا كنشوف الماكلة كنبقى ناكل. شباكيه اول مرة حتى هي غنحطها هنا. كاينه الشريحة تميرات، راه كتبقاو شري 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 تضيعوا بلاش. شوية الزيتون، مطيشه cerise، حنا من المدمنين بمطيشه حنا الشلاضه، واخا تكون مطيشه ما عرفت شنو دارت كنشريوها. ايوا بيضة مسلوقه، جوج بيضات مسلوقين. دابا صليت، وجهي كي كيبان صفر كنخلع. انا صليت وجالسه انا ويا كوتا. كنت كتاكل شوية وكتضرب دوره وكترجع تاكل شوية. المهم دابا غنوجدو عشانا. ما ديوش على العشاء كي دايرة اختي العشاء، حيت باقا نخرج، غادي نزرب على واحد الدجاج كنت مخلياه هنايا. كنت مخليه واحد الدجاج هنايا، شديتو درت له واحد الشرميله، واحد الفخيضات، واحد الكبيده، درتو في هذا ال moule صغير، درت له معايا الثومه والشرميله. بالحق دائما دائما كدير هاد الطريقة كتجي غزاله ملي كنكون في الدار مع وليداتي. دابا اليوم كاين جوج فخيضات، قلت علاش نبقى نمشي نقلب على ما ناكل في الزنقة، وكتعرفوا رمضان كاين ما يتطبق في الزنقة في الماكلة. درت هاد الكبيده، شرملت داكشي، درت ليه الثومه، الربيع، فرشت لهم شوية داك المعدنوس فرشتو. انا غنقاد وندخلها للفران، ما فينا ما يطيب لا مراقي لا والو، صافي هادي وواحد شليضه، بارك الله يجعل البركة. وانا رحت لداري، هانتوما بناتي اشنو دايرين كيعاونوني يا اختي. اللي جينا للدار شوفوا البنات اش داروا. دخلت انايا للكوزينه، شوفوا هزوا الكراسة ديال salle à manger حطهم فوق السدادر. جنات وياقوت قالوا لي غيعاونوني، شادين l'aspirateur وتيلعبوا بها. ياقوت باغا تشطب وجنات باغا تشطب، ايوا غيدابزوا ليا. كنسمعها كتقولها زيدي هزي معايا، زيدي هزي معايا. والله يحفظ لكم حتى نتوما وليداتكم، والله يفرحني بهم يا ربي، يحفظهم ليا من عين البشر ومن شر الخلق. ايوا انايا غسلت المعانات، هذا ما كيدخلش lave-vaisselle، ما نقول لكمش. واحد المعان عندي واحد الكوكوط مقشره حالتها، وكنعرفش نحك جيكس بزاف، دارني واحد الكتف الله ينجيكم. لا عندك والله الا تن مرة. او هادشي ديال جيكس انا فضلت غنحيدو كاع، كاين ما احسن من الطين. شوفوا عرفتي كي كيجي الماكلة في الطين في رمضان، surtout الطين اللي بدلتوه كان جديد كيجي واعر. المهم انا غادا عاود غادا نسجل ايه في واحد، عيطوا لي واحد، ربحت مع انوي البنات واحد المفاجاة، عيطوا لي اليوم انوي، ماشي طوموبيله ولا شي حاجه، ربحت معاهم شهر ديال السوايع ديال les langues فابور، باش هادي سياسة في شكال هادي. اجي اختي ربحتي معنا شهر ديال السوايع ديال اللغات، فرنسية ولا l'anglais ولا اي لغه. المهم انا غادا بنتي دابا عندهم، هما قرابين البيرو عند مسيو في centre-ville، غادا عندي بنتي عندهم، غادا انا وآية. ادم ما بغاش، هو نشوفوا شنو كيطلبوا، واش يطلبوا ال test، ونشوفوا الا بغا من بعد داك الشهر اللي بغات تكمل معاهم. اما الصراحة والله ما نقول لكمش، انا آية راه مبلوكيه هاد الايام مع المدرسة والسوايع ورمضان، والله الا حالتها مسكينه، والله الا مريضه هاد الايام كاع، ما ولات ضعيفه، والله يوفقها يا ربي، ويوفق وليدات الجميع، الله يحفظهم يا ربي، الله يوفقهم في هاد العواشر ويفرحهم بداك الشيء اللي تمناو. وانا غادا عرفتي دابا نسيت الكاميرا، ما تشوفوني كي دايرة ما بغيتش نحيد هادشي، قلت نعاود فيه الهضره. انا غادا وكنهضر انا وآية، شوفوا غادا كنخمم، تصوروا غادا سايقه وكتخمم، انا كنهضر انا وبنتي ونسيت الكاميرا دايزه، التليفون خليته دايز ونسيتو، تا ضربنا واحد الطواله ونشوفو نقولها عندك راه التليفون الكاميرا باقا دايزه، قالت لي نحيدو، قلت لها لا خليه باش يشوفوا امك كي كتخمم. ايوا جينا تقدينا من بيم ولقينا واحد المشيش ماشي ديال الزنقة مسكين، تصوري تتخرجي من بيم تيبدا يعنقك، سبحان الله العظيم، واحد المش غزال غزال غزال. ايوا لقينا الناس تيعطيوه وتيوكلوه. حنا غنوصلوا دابا للدار، لقينا جنات جالسة في بيتهم، ما عرفت شنو كدير المونيكتا، انا ما سمعتنيش واش جيت، شوف راه تتوكلها. وتقديت معايا شوية البصله البنات، شوفوا راه دخلت لكم شي في شي، هانتو البصله الصراحة عند الخصو كتخلي نصو، سمعتو تيقول 6 دراهم، ماشي تشري حتى رخيصة، 6 دراهم الكيلو. شوفوا لقيت الزبل حاشاكم كثر من البصله، شوفوا شحال. يلا واحسن حاجة الواحد ياخذها حتى ب10 دراهم، شوفوا شحال خرج فيها، 4 كيلو ولا 5 كيلو ديال البصله، 5 كيلو خرجت فيها 10 البصيلات، 10 البصلات. وحسن ناخذ هذيك كركوبنيت، هي ما قال لا زبل لا لوح لا والو، شو شحال تاع الزبولات فيها. احسن الواحد يشد هاد الزبل اللي غادي يبقى يعرم عليه في الزبولات، زيد 2 دراهم في الكيلو ولا 3 دراهم في الكيلو وشري شي حاجة مقاده نيت. الحمد لله انا شديتها درت ليها هاد الربيع ديالها، انا ما تنلوحوش، تنقية تنحيد ليه داك اللي غليظ وداك الشيء اللي خايب، وتنحسكو من اللور وتنلويه في شي كاعط ونديرو في بلاستيكه ونديرو في الثلاجة، كنبقى نستعمل منه ما يضيعش حتى حاجة. هذا راه هو البصيله اللي فيه المذاق البصله، والله الا كيجيني في الطويجين غزال، كيتصرع في الطاجين كاع. في الطاجين الا ما بغيتيش تقطعيه تقطعيه على 4 وتسرحها تفرشها اللحيمات ولا تفرشها، كتطلق داكشي المذاق غزال.